في القرن ال18 وال19 الأطباء كانوا بيعتقدوا إنه الإنسان بيمرض بسبب وجود دم زيادة في الجسم، واللي في الغالب بيكون دم فاسد. فكانت القاعدة العامة إنه لو أنت تعبان تعالى هفضي منك شوية دم وهتبقى زي الفل. أنا رامي وتعالى أقولك اللي فيها. في فرنسا في القرن ال19 الأطباء كانوا بيستخدموا نوع من الدود قادر إنه يمتص الدم، اسمه بالعربي ومش أنا اللي مسميه والله، اسمه العلق. وكانوا بيستخدموه في علاج أي حاجة بقى، سخونية، صداع، دوخة، بتنجان، أي حاجة. اللي هو يعني خد الدتين دول وخليهم يمصوا من دمك وهتبقى زي الفل. لدرجة إنهم من كتر ما كانوا بيستخدموه اضطروا إن هم يستوردوا كميات ضخمة من الدول المجاورة ومن أوروبا، يعني علشان يقدروا يكفوا احتياجهم الذاتي من الدود. الناس الأغنياء بقى كان بيبقى عندهم كده برطمان أو بطرمان وريفر أنت بتقولها إيه يعني، وكانوا بيحطوا فيها الدود ده بحيث يعني إن كل واحد غني يبقى عنده الدود بتاعه الشخصي، يعني infection control بقى والكلام ده. الطبقة الأغنى بقى كانوا بيحطوا الدود ده في أوعية يعني مصنوعة بقى من البورسلين والحاجات المرصعة بقى بالماس والذهب وغيره. ومنهم بقى اللي كان بيعمل زي فتحات تهوية كده من فوق بحيث إن هو الدود بتاعه يتهوى ويتنفس بشكل كويس والأمور بتاعته يعني تبقى تمام. في الفترة دي لو أنت في فرنسا وتعبت وطلبت دكتور علشان يجيلك، في الغالب هيجيلك بشنطة فيها سماعة وطبق فيه شوية دود. لحد ما بدأ الطب يتقدم شوية وبدأوا يثبتوا إنه الدود ده ما بيعملش أي حاجة للمريض ولا بيقدم ولا بيأخر، والناس بطلت تستخدم الدود ده وبقت البرطمانات أو البطرمانات دي بقت فاضية ومجرد شكل أو ديكور موجود في البيوت. لحد ما تيجي سنة 1980 ويحصل البلوت تويست بقى ويرجعوا يستخدموا الدود ده في الطب الحديث مرة تانية، خاصة في الجراحات الدقيقة جدا زي الجراحات اللي بيعملوها مثلا في تركيب الصوابع المقطوعة أو زراعة أجزاء من الجلد في أماكن تانية زي الجراحات التجميلية وغيرها. وده لأنهم اكتشفوا إن الديدان دي عندها قدرة إن هي تفرز مادة معينة اسمها الهيرودين، واللي بتساعد على تحسين سيولة الدم ومنع تكون الجلطات. المفاجأة بقى إن في مستشفيات كبيرة جدا زي مستشفى سانت فينسنت موجودة في ميلبورن في استراليا، ومستشفى أمريكية اسمها تامبا جنرال هوسبيتال، وغيرها من المستشفيات اللي موجودة في بولندا وتركيا وبريطانيا. المستشفيات دي عندهم ثلاجات فيها النوع ده من الديدان واللي بيستخدموها في العمليات الجراحية الدقيقة جدا. وهسيب لك المصادر في الديسكريبشن بوكس اللي تحت. أنا زيك والله العظيم ما كنت مصدق. فسبحان الله، اللي كنا بنعتقده في وقت إن هو خرافة وإن هو ملوش أي 30 لازمة، النهاردة وبعد ممكن أكتر من قرن ونص ولا قرنين رجعنا نستخدمه تاني. لو وصلت لهنا وتعلمت حاجة جديدة أو عرفت حاجة جديدة حتى ولو مقرفة شوية، اعمل لي لايك وسبسكرايب وتابعني عشان تشوف كل جديد. سلام.